كفى بك داء أن ترى الموت شافيا، وحسب المنايا أن يكن أمانيا. تمنيتها لما تمنيت أن ترى صديقا فأعيا أو عدوا مداجيا. إذا كنت ترضى أن تعيش بذلة فلا تستعدن الحسام اليمانيا، ولا تستطيلن الرماح لغارة، ولا تستجيدن العتاق المذاكيا. فما ينفع الأسد الحياء من الطوى، ولا تتقى حتى تكون ضواريا. حببتك قلبي قبل حبك من نأى، وقد كان غدارا فكلي وافيا. وأعلم أن البين يشكيك بعده، فلست فؤادي إن رأيتك شاكيا. فإن دموع العين غدر بربها، إذا كن إثر الغادرين جواريا. إذا الجود لم يرزق خلاصا من الأذى، فلا الحمد مكسوبا ولا المال باقيا. وللنفس أخلاق تدل على الفتى، أكان سخاء ما أتى أم تساخيا. أقل اشتياقا أيها القلب، ربما رأيتك تصفي الود من ليس جازيا. خلقت ألوفا لو رحلت إلى الصبا، لفارقت شيبي موجع القلب باكيا. ولكن بالفسطاط بحرا أزرته حياتي ونصحي والهوى والقوافيا. وجردا مددنا بين آذانها القنا، فبثن خفافا يتبعن العواليا. تماشى بأيد كلما وافت الصفا، نقشن به صدر البزاة حوافيا. وتنظر من سود صوادق في الدجا، يرين بعيدات الشخوص كما هي. تجاذب فرسان الصباح أعنة، كأن على الأعناق منها أفاعيا. بعزم يسير الجسم في السرج راكبا به، ويسير القلب في الجسم ماشيا. قواصد كافور توارك غيره، ومن قصد البحر استقل السواقيا. فجاءت بنا إنسان عين زمانه، وخلت بياضا خلفها ومآقيا. نجوز عليها المحسنين إلى الذي نرى عندهم إحسانهم والأياديا. فتى ما سرينا في ظهور جدودنا إلى عصره إلا نرج التلاقيا. ترفع عن عون المكارم قدره، فما يفعل الفعلات إلا عذاريا. يبيد عداوات البغاة بلطفه، فإن لم تبد منهم أباد الأعاديا. أبا المسك ذا الوجه الذي كنت تائقا إليه، وذا الوقت الذي كنت راجيا. لقيت المرورة والشناخيب دونه، وجبت هجيرا يترك الماء صاديا. أبا كل طيب لا أبا المسك وحده، وكل سحاب لا أخص الغواديا. يدل بمعنى واحد كل فاخر، وقد جمع الرحمن فيك المعانيا. إذا كسب الناس المعالي بالندى، فإنك تعطي في نداك المعاليا. وغير كثير أن يزورك راجل فيرجع ملكا للعراقين واليا. فقد تهب الجيش الذي جاء غازيا لسائلك الفرد الذي جاء عافيا. وتحتقر الدنيا احتقار مجرب يرى كل ما فيها وحاشاك فانيا. وما كنت ممن أدرك الملك بالمنى، ولكن بأيام أشبنا النواصيا. عداك تراها في البلاد مساعيا، وأنت تراها في السماء مراقيا. لبست لها كدر العجاج كأنما ترى غير صاف أن ترى الجو صافيا. وقدت إليها كل أجرد سابح، يؤديك غضبانا ويثنيك راضيا. ومخترط ماض يطيعك آمرا، ويعصي إن استثنيت أو صرت ناهيا. وأسمر ذي عشرين ترضاه واردا، ويرضاك في إيراده الخيل ساقيا. كتائب من فكت تجوس عمائرا، من الأرض قد جاست إليها فيافيا. غزوت بها دور الملوك فباشرت سنابكها هاماتهم والمغانيا. وأنت الذي تغشى الأسنة أولا، وتأنف أن تغشى الأسنة ثانيا. إذا الهند سوت بين سيفي كريهة، فسيفك في كف تزيل التساويا. ومن قول سام لو رآك لنسله، فدى ابن أخي نسلي ونفسي وماليا. مدى بلغ الأستاذ أقصاه ربه، ونفس له لم ترض إلا التناهيا. دعته فلباها إلى المجد والعلا، وقد خالف الناس النفوس الدواعيا. فأصبح فوق العالمين يرونه، وإن كان يدنيه التكرم نائيا.